ولأول مرة هتشوفي طريقة الكفتة بطريقة مختلفة وتتبيلة مختلفة تماما وبتسوية مختلفة على اليوتيوب، وراهنك انك لو كنت شفتيها قبل كده متنسيش تعملي سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. انا نور العياط. خليكي معايا عشان تشوفي كل التفاصيل البسيطة وعشان تعرفي التتبيلة اتعملت ازاي. السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عندي هنا نص كيلو لحمه مفرومه، عايزه اعمل كفته. نص كيلو لحمه، اهم حاجه يكون التلات ارباع احمر والربع ابيض وربع ابيض، واهم حاجه يكون حته الدوش تقولي للجزار كده، لان الحته اللي من اللي او الدهن او كده بيلبش البق كده في الاكل وبتكون مش حلوه، مش افضل حاجه. يعني الدوش بيكون افضل حاجه في الكفته، تمام؟ لا اما تجيبيها ملبسه كلها وخلاص وهو يفرمها لك، يعني يكون فيها حتت بيضه وخلاص على كده، تمام. بس اهم حاجه التلات ارباع والربع. هنا عندي بصلتين زي ما انت شايفه، عندي بصلتين هم دول اللي انا هستخدمهم، لو واحده وسط شويه وواحده صغيره. دول حلوين قوي على نص كيلو، يمكن دول كتار كمان. هنا عندي ملح وفلفل اسود، واحده اللي هي جوزة الطيب دي هناخد منها بشرة بس، طبعا مش هاخدها كلها. بس كده، هو دي كده مكونات الكفتة، ولا اكتر ولا اقل. كفتة ولا بيتحط عليها مرقة دجاج، ولا بيتحط عليها بابريكيا ولا كاري ولا كركم ولا زعتر ولا اي حاجة تاني، ولا كمون ولا كزبرة ولا الكلام ده. دي مكونات الكفتة. ولا الناس اللي بتحط عليها، يعني كل واحد طبعا ليه يعني ليه خبرته في حاجته. ولا بيتحط عليها طبعا بيكنج باودر ولا نشا ولا صفار بيض ولا بياض بيض ولا الكلام ده، نهائي نهائي نهائي. هي دي الكفتة الأصلية اللي بناكلها في أحسن مطاعم بره. بس ملح فلفل، عايزة تنكهيها شوية حطي جوزة الطيب دي بشرة منها، والبصلتين زي ما انا وريتك. واهم حاجة اللحمة تكون بلدي، تكون كويسة نظيفة من عند واحد انت واثقة فيه. اللحمة لما تكون من عند حد انت ثقة واثقة فيه، هي دي احلى حاجة. انت ممكن لو عملتيها كده بس بحبة ملح وفلفل اسود من غير اي حاجة من الكلام ده تطلع معاكي احلى كفتة. اهم حاجة بيكون طعم اللحمة، وطول ما اللحمة بلدي ونظيفة من الجزار حلو ونظيف، طول ما هتبقى حاجة حلوة. اهم حاجة الخامة، مش البهارات والحاجات دي. ولا توم. الكفتة يا جماعة ما بتحطش فيها توم. السجق هو اللي بيكون محشي في التوم مع اللحمة بتاعته. الكبدة طبعا بنحط لها توم، لكن مش كل حاجة بيبقى نفس الطعم ونفس التتبيلة. انت كده لما تيجي تاكلي حواوشي تحسي هو لحمة الكفتة هي لحمة السجق، لا. كفتة ليها تتبيلتها، الحواوشي ليه تتبيلته، السجق ليه تتبيلته. عشان كده في مطاعم معينة ما تيجي تروحي تاكلي فيها، ولو طلبتي مثلا اكل زي كده كفته مع حواوشي مع الحاجات دي، تحسي ان كله لحم، يعني طعم واحد مفيش تمييز. لكن الكفته هي بالطريقه دي بس، ولا بتحطش عليها اي حاجه. حباها طبعا حراقه، مفيش اي مشكله انك تضيفي اما شطه بودره اما قرن فلفل حراق اخضر. طبعا هتبشريه او تضربيه مع البصل وتصفي ميته معاه. هو دي كده كفته. خليكم بقى معايا ونشوف دلوقتي هنعمل ايه. ونقول بسم الله ونبدأ الطريقة. عندي هنا أول حاجة هعملها يا ست الكل، هحط البصل الأول في الكبة عشان أضربه واخد التفل بتاعه بس، تمام. هضربه كويس جدا. أهم حاجة لو ما عندكيش كبة عادي انت ممكن تبشريه، بس أهم حاجة ان احنا ناخد التفل بس، تمام. انا كنت لاخر لحظه ما كنتش هاخد التفل بس، كنت هاخده كله على بعضه. بس لما شفت كده ولقيت ان البصل يعني فيه ميه، انا كنت فاكره ان هو ايه يعني اتفرم زي التقطيع كده، بس لا، لقيته فيه ميه كده مندي. فقلت لا، مش ما ينفعش، فلازم اصفيه افضل عشان الكفته ما تفكش معاكي وتديكي نتيجه كويسه مضمونه. زي ما شفت كده، احنا طبعا ما حطيناش اي حاجة نهائي زيادة، ولا حطينا توابل ولا بهارات لحمة ولا بقى الكلام الجديد اللي طلع، ولا بياض بيض ولا بيكنج باودر ولا نشا ولا الكلام ده. بلاش خالص الكلام ده، دي كده مش هتبقى كفتة. عشان تحس بطعم الكفتة وطعم اللحمة، طعم الكفتة بتاعت زمان، الطعم الكويس اللي تاكليه كده يعني يفضل في بقك زي ما بيقولوا. بلاش تحط الاضافات الجديدة بتاعت اليومين دول. بصي بقى يا ست الكل، وانت بتضربيها كده اول ما تلاقيها بدأت تلم في الكبة، تعرفي خلاص ان هي اتضربت كويس جدا. وما تنسيش تقلبيها من تحت لفوق كده، علشان ممكن يكون تحت مضروب كويس واللي فوق ما يكونش اتضرب كويس في الكبة. وزي ما انت شايفة هتلاقيها عزلت الدهون عن اللحمة، دهون هتلاقيها لازقة اهي في الكبة. طبعا مش هنسيبها، هنلمها كويس جدا بالمعلقة او بالسكينة، علشان دي اهم حاجة طبعا في الكفتة، عشان الكفتة
ما تفكش. تمام. انا كده قلبتها عشان لقيت ان تحت مضروب كويس واللي فوق لا، فقلبتها كده بالمعلقه او بالسكينه واديت لها كمان ضربتين وخلاص وقفلت عليها. حطيتها بقى في الطبق وبدات احط البهارات اللي عندي. انا عندي بهارات ايه زي ما انا قلت لك في اول الفيديو، عندي الملح والفلفل الاسود وحبه بلحه جوز الطيب اللي اخد منها بشره صغيره، ولو مش عندك عادي خالص ما تحطيش. انا حطيتها بس لو تديني تيست ونكهه بسيطه جدا، نكهه بسيطه جدا. كلكم عارفين ان انا عادي بستخدم بهارات، مش رافضه يعني البهارات في اكلي. في ناس ما بتحبش تحط بهارات اساسا في اكلها خالص زياده عن الملح والفلفل وكمون او كزبره، لكن انا عادي بستخدم كل البهارات. بس بالذات في الكفته يا جماعه مش مفضل انك انت تزودي فيها بهارات، ولا بتحط لها توم، ولا بتحط لها اي حاجه من الكلام من ده. كل حاجه وليها حاجتها عشان ما تاكليش اي حاجه وتلاقي كله يعني ايه طعم كله رايح على بعضه. فاهمه قصدي؟ اهو زي ما شفتي نزلت القطع البيضاء اللي هي الدهن او السمين الابيض اللي كان في اللحمه اللي هو اتعزل عنها في الضرب، لميته كده من الكبه وحطيته. حطيت ايه؟ حطيت نص معلقه صغيره من الملح على نص كيلو اللحمه، نص معلقه ملح. لو انت مش بتعرفي تظبطي الحياء، لكل كيلو لحمه معلقه ملح بس، معلقه ممسوحه صغيره. خلي بالك علشان الكفته ساعات بتحدق منك بعد السوى. تمام، ممكن تكوني ظابطه لها الحياء اساسا وتلاقيها بعد السوى طعمها احدق، فخلي بالك من الحته دي. بشرت حته كده صغيره من جوز الطيب وبس كده يا ست الكل، مفيش اي حاجه تاني. وهدعكها كويس بايدي. وطبعا الكفته تعرفيها ان هي ان شاء الله هتبقى كويسه ومش هتفك منك امتى؟ لما تلاقيها عامله خيوط، خيوط كده متشابكه، تلاقيها عامله زي العجينه ومخيطه. تمام. طبعا ما ينفعش تشتغلي بيها على طول دلوقتي، لازم تحطيها شويه في التلاجة تتشمع معاكي. تمام. هو قعدت ادعك فيها شويه عشان البهارات اللي انا حطيتها تتجانس كلها مع ايه، مع حته اللحمه اللي عندي. انا قلت اعمل لكم الفيديو ده في البلكونه، نطلع شويه من المطبخ نعمل اي حاجه جديده، نطلع في الهواء الطلق. ان شاء الله هتلاقوا معايا كل جديد، وكل فيديو هيبقى مختلف ان شاء الله عن اللي قبله. هنحاول نغير اماكننا ونغير افكارنا ونغير حبه حاجات كده اللي انتوا تحبوا تتفرجوا وتحبوا تستمتعوا معايا ان شاء الله. وما نخليش حاجه صعبه علينا. التغيير والافتكار يعني الحاجات الجديده، انك تبتكري حاجه جديده وتغيري مكانك وبيساعد على انك انت بتطلعي حاجه من تحت ايدك كويسه وبيغير مودك. تمام. هنا بقى ميه البصل حطيت عليها رشه صغيره من الفلفل الاسود ورشه صغيره من الملح ومعلقه زيت وقلبتهم كده كويس علشان ابقى لمع بيهم الكفته لما احطها في الفرن. هنا بقى وفعلا لاول مره هتشوفيها على اليوتيوب السيخ بتاع الفرن. السيخ بتاع الفرن ده انا هصبع عليه، بس لا انا هصبع عليه وهسوي فيه. هصبع عليه واسوي فيه، يعني انا مش هصبع عليه واشيل منه كفته واسويها بقى في الصينيه. لا، انت ممكن عادي تعمليها في الصينيه لو ما عندكيش السيخ ده. في ناس عندها افران لسه هي القديمه شويه، ممكن ما يكونش فيه السيخ اللي هو الدوار ده اللي بيبقى في الفرن. ممكن تصبعي على اي عيدين اعواد الشيش الخشب يعني، وتحطي عادي في الصينيه مع معلقه زيت وخلاص على كده. هنا انا صبعت على السيخ بتاع الكفته ده او بتاع الفراخ اللي بيتحط بيجي مع البوتاجاز، وبوريكي اهو انا حركته جامد. الكفته متماسكه جدا ولا فكت ولا وقعت مني. كده انت تعرفي ان شاء الله باذن الله ان الكفته تطلع معاكي ناجحه 100%، وان شاء الله هتطلع فعلا كويسه. هنا خلاص انا خلصت اهو التصبيع. انا ما بديتش اخد حته يعني حته كبيره واخدها من اولها لاخرها في التصبيع، علشان ممكن مش هبقى متحكمه فيها كويس زي ما انا هاخد ايه قطعه قطعه كده زي ما انت شفتي. انا كده اكني بعمل يعني صباع وادي التاني والتالت، بس بعد كده هدمجهم كده شويه مع بعض. وبس انا عارفه ان مقداري ان هو هيبقى قد ايه على السيخ. تمام. بس فعلا لاول مره هتشوفوا الطريقه دي على اليوتيوب، طريقه جديده ومختلفه. وممكن طبعا يا سلام بقى لو هتشويه بقى على الفحم، هيبقى طبعا حاجه تانية. عايزه يخليه ياخد ريحه الفحم، وممكن تقدحي فحمايه وتحطيها عليها كده بعد ما تخلصي، او ترميها كده في الفرن كده على بص انا بقى حطيتها ازاي في الفرن. حطيتها وخليت الشوايه بتلف اهي، وحطيت تحتيها فويل علشان لو اي حاجه وقعت طبعا هتنقط. طبعا دلوقتي السوائل والدهون اللي فيها هتنقط عشان ما تعمليش يعني ما تبوظليش الفرن. فانا فرشت تحتيها كده الفويل ده عشان لما اي حاجه تنقطها، او لا قدر الله كنت الصراحه قلقانه ان في حاجه تقع عشان اول مره اعمل الطريقه دي، فايه حطيته للامان. هنا بقى طبعا فاض عندي لحمه، انا قلت مش هستنى لحد ما دي تستوي واعمل التانية هتكون بردت، فقلت اعملها برده في نفس الوقت. جبت الشبكه دي عندي بتاعه الفرن بتاعه الميكرويف عندي، وجبت السياخ الشيش وقلت اصبع عليها
وحطها كده بنفس الطريقه. اهم حاجه في الكفته لما تبقى مفرغه من جوه بتبقى هشه وطريه وكويسه جدا ومش مكتومه. بص بوريكي خلاص دخلت في السوا، بدات بقى تنقط العصاره بتاعتها، وان شاء الله بجد كانت تحفه، كانت قلبه ريحه الشقه. ان شاء الله تجربوها وفعلا هتشكروني بجد عليها. وعلى الفكره دي فكره جهنميه. وطبعا انا عارفه ان مفيش اي حد قبلي عمل طريقه البهارات البسيطه قوي دي للكفته، بس دي الطريقه المعتاده اللي انا بعملها بيها دايما. بجد طعمها بيبقى مميز جدا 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 بخلاف اي حاجه تانية يعني تعمليها. انا الصراحه مش هكدب عليكم، انا لما شفت الافتكاسات دي جربتها بيها، بس بجد مش طعم كفته نهائي. طعمها يعني تحسي انك بتاكلي حاجه تانية بس مش كفته. تمام. خليكي في الكفته، كفته الحاتي، الكفته الاصيله هي دي، ملح وفلفل والحمد لله على كده. هو بص السيخ خرج، بص طعمه طعمه كله معايا كله معايا مش مشكله. شكله رهيب. طبعا هوريكم دلوقتي طريه ازاي، ملمسها كان عامل ازاي. انا طبعا ما كانش عندي الصراحه خضره، فقلت مش مشكله هقطع اي حاجه في الطبق عشان اطلعه عليها. قطعته على بصل كده. بصي ما تأزميش نفسك، ممكن حتى تقطعي طماطم بس تكوني شوياها. بصي انا عايزه اوريكي هي طريه ازاي جدا. بصي يعني طول ما كفته فيها يعني المطه دي تعرفي ان هي هشه من جوه وطريه ولحمتها جميله. بصي بقى الخرم اللي بيبقى فيها ده طبعا ده مكان السيخ، ده اللي بيخليها مفرغه ومش مكتومه. الكفته لما تبقى مكتومه بتبقى طعمها الصراحه مش قد كده، ولا لونها الخطير اللي مش غامق. طبعا انا ما فضلتش ان احط معلقه صلصه على ميه البصل مع الفلفل والملح، علشان الصلصه او الكاتشب بيغمقولي الكفته شويه. تمام. فبلاش الخطوه دي، لو انت بتعمليها جربيها من غيرها وهتشوفي اصلا ميه البصل سبحان الله عشان مسكره شويه فتحسي ان هي بتكرملك الكفتايه من بره، بتديكي اللمعه الحلوه دي مع معلقه الزيت، وبتديكي لون زي اكنها بالظبط عليها عسل كده. فاهماني؟ بص بوريكي بجد طريه كويسه جدا، مش بتفك، ما فكتش مني زي ما انت شفتي كده في الفرن. انا كنت بوريكي طبعا كله، بوريكي اللي انا عملته في السيخ وبوريكي اللي انا عملته على الشبكه. لو مش متوفر عندك السيخ عادي حطيها على شبكه الفرن او حطيها على صينيه عندك في الفرن. يعني بجد ما تأزميش نفسك بحاجه، بس اهم حاجه اهم حاجه طريقه التتبيله وطريقه التعصيجه بتاعتها يبقى ازاي. تمام. بلاش تزودي في بهاراتها، وبجد جربيها بالطريقه دي، طريقه مفيش ابسط منها. وزي ما انا قلتلك انا مش هقول الكلام ده الا اذا كان فعلا انا واثقه انا عملت ايه او قلتلك ايه، ان مفيش فعلا حد قبلي على اليوتيوب عملها بالطريقه دي. وعملت طبعا طبق سلطه خضراء جنبه، والطحينه ده لازم طبعا جنب اي مشويات. هنا بقى العيش اللي انا عملته معاكم، لو شفتهوش ادخلي شوفيه في الفيديو عندي لسه منزلاه قريب. عيش تحفه، عيش الشامي ده طبعا عايز مشاوي، حطيته بقى كده زي السندوتشات في الكفته مع طحينه مع سلطه. مش عايزه اقولك على طعمه كان عامل ازاي. كله في البيت هنعمله بعد كده، مش هنشتري اي حاجه من بره، منعا ان احنا نشتري بعد كده اي حاجه من بره. كله في البيت هنعمله باقل التكاليف وباسهل المقادير هتعمليه. هنا برضو جبت العيش بقى الكبير، انا كنت عامله عيش الكبير معاكم للطريقه دي ان انا اعمل بيها السندوتشات اللي هي بتبقى الرول دي، والتاني اللي هو احشيه من جوه حبه طحينه كده على حبه سلطه وايه ويا سيدي وصباعين الكفته. مش عايزه اقولك بجد الطعم ولا الريحه كانت عامله ازاي، والله انا مش ببالغ، بس بجد لازم تجربوها وتقولوا لي رايكم عليها ايه. هنا خلاص كنت خلصت الفيديو. واهم حاجه يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا في قناتي عشان يوصلك كل جديد، وتحط اللايك اللي بيفرحني وبيعرفني ان الفيديو عجبك. هنا خلاص كنت خلصت كل حاجة، وبجد كانت ولا اروع من كده ولا احلى واطعم من كده، وبجد مش هشتريها تاني من بره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.